كورتين شوي. يا مساء الخير، كيفكم اصدقائي؟ شو اخباركم؟ مساء الخير. رجعنا لكم بفيديو جديد، بس فيديو اليوم الصراحة جدا خرافي. اول شغله انا مستعجلة كثير كثير فبدك تشدي حالك اللاس وتساعديني. اليوم الجمعة، جمعة مباركة علينا وعليكم. طبعا المفروض تكون اليوم في غدا مميز للعيلة، بس انا الصراحة مش جاية اطبخ. خلص قبل بيوم كان عيد ميلاد للاس، كنت عاملة اكلات كثير وزهقانة من المطبخ، عشان هيك انا ما طبخت. المهم انا طلعت انا واللاس عملنا shopping، تسوقنا، جبنا مشتريات الاسبوع كله، وقررت ايش اعمل؟ مشاوي. بدي اعمل حفلة مشاوي. مشاوي. واهم شيء عرايس، الصراحة جاي على بالي عرايس على الفحم. العرايس اللي بنعملها على الفحم اذكى بكثير من العرايس اللي بتكون على الزيت او على يعني بنقليها كليت، فاهمين علي؟ انا تعرفوا ايش بدي ماما تسوي لي؟ بدي تسوي لي كباب. إيه مش كباب، ايش؟ برجر. إيه برجر مشوي برضه على الفحم، وجابت لي لاس برضه خبز عشان البرجر. ايوه. لا اليوم الاكل خرافي. اكيد. يعني عرايس على الفحم وكمان برجر على الفحم. كباب. ايوه. وخلطة المشاوي بالفيديو اللي قبل عملتها، فمش رح اصورها معكم، رح اصورها على السناب. نصور. اعتمدوها كثير زاكية الصراحة، انا اعتمدتها، فعشان هيك يلا بسرعة شدي حالك. يلا نتساعد. طبعا هاي كل الاغراض، وفي اغراض كثير على الارض. رح نبلش بالمشاوي وبعدين بس نخلص اكل رح نضبهم على رواق. يلا تعالي. تمام. شو رح نشوي للاس؟ حكينا كباب، بضلني حكي بالكباب. برجر. المهم انا هي هون بقلي بالفلفل. خلص اعتمدت هاي الخلطة، حبيتها كثير. ايش بدنا نعمل احنا للاس؟ حكينا برجر. برجر بضلني احكي وعرايس وصدر دجاج. بابا بحب صدر الدجاج لانه حرام. صح؟ فبنعمل سياخ دجاج. وهيا بنا انت شو بدك تعملي لاس؟ نقسم الشغل طبعا احنا. بدي كمان احط مخلل. انت عليك المخلل والحمص. في اهم اشي بس نخلص شوي ونقعد هيك، رح نتجمع كلياتنا كلياتنا حوالين الكانون ورح نشوي. استنى استنى. بطاطا حلوة. بطاطا حلوة، بموت عليها البطاطا الحلوة، بعشقها. بحبها كثير بس من غير سكر بحبها. تخيل انا بطاطا حلوة بحط عليها سكر، بس هاي المرة مش رح احط. لا انا ما بدي احط سكر. وبرضه رح نشويها على الفحم بالعادة، بعملها على طنجرة الكهرباء او على الفرن. بس هاي المرة رح تطلع أزكى. لا اليوم كثير حلو، متحمسة كثير. طبعا انا بالبطاطا. طب تعالي هون. هيك كيف هون؟ البطاطا الحلوة مش دايما انا بحط عليها سكر، يعني احيانا بتكون طعمها مش حلو كثير تفه، واحيانا بتكون حلوة وزاكية. لا بس هدول الصغار بيكونوا حلوات بالعادة. بيكونوا هيك مدحبرين الدحبر. وهيا بنا يلا تاخروناش. يلا يلا. جهزت الدجاج وصورت الخلطة على السناب. تمام؟ هيها المرة اللي فاتت صورناها معكم على اليوتيوب. هسا شو بدنا نعمل احنا؟ استنوا شوي، لا بديش هاي. هسا بدنا نعمل خلطة العرايس. بس بكفي. طبعا العرايس هاي كفتة، هاي كفتة مفرومة ناعم، حطي لي عليها بقدونس وبصل، بس شكله مش مكتر، عشان هيك رح افرم انا بقدونس وبصل، وراح احط كمان من الخلطة المشاوي اللي عملناها. رح احكي لكم اياها بشكل سريع. حطيت جزرة وحطيت فلفل مشوي، حطيت دبس رمان وصويا صوص وزيت ومعلقة من صلصة البندورة، وأكيد بالإضافة لرشة صغيرة من الملح، شوية مي صغيرة عشان نكسر سماكتها. بالإضافة لبهارات، حطيت بهارات مشكلة، فلفل أسود، وكمان حطيت كاري. بس هاي هي. وأنا كنت رح أندم. حط شوي منها هون على خلطة العرايس، حط شوية بهارات، مش راح أكتر لأنه أساسا الخلطة خلص هي جاهزة من البهارات. تمام، بس راح أفرم البقدونس والبصل وأضيفه مع الكفتة بس. طلعوا العرايس جاهزة والدجاج، وهسه بدنا نعمل البرجر. البرجر ما بده بهارات كتير. طلعوا حطيت بس عليه بصل، هاي فرمت بصلة، وراح احط عليه فلفل اسود. وراح احط لاول مرة، راح اجرب. لا هسه هيدا تصير للتجارب. لا يعني مو مشاوي، يعني زاكي من خلطة المشاوي. بس رح وين راح احكي لكم؟ ما دام راح ادوق راح احكي لكم. اوه سقطة. يلا نجي نضيف، نعجنهم كتير منيح وبس، ويلا على الكانون على طول بسرعة. جهزنا كل اشي تمام. هاي السياخ، بدي اعمل البندورة والبصل. البصل هذيك المرة كشرته انحرق من برا، عشان هيك هاي المرة ما بدي اكشره. تمام هيك. طلعوا هاي البرجر. وهيك كل شوي على رح نعملهم واحنا قاعدين جنب الكانون. مش هسه يعني. مرة ماما بتحكي لها كباب وانا بحكي لها لا برجر. احكي كباب. وانا عقلي بالكباب. وانا بحكي كمان كباب. يمكن هاي ثاني مرة بدنا نعمل برجر على الفحم، صح؟ مش كتير بنسوي. مش كتير، بالعادة بنعمله على على الفرن. وهيا بنا يلا نحط البصل هون. هدول بس اللي حاطهم هون. بسم الله. يا عيني الكباب. نجيب القطعة اللي حكيت لك عنها. فكر هذا احطه كمان. لا لا، ما انا عامل لك طبقات كلها كلها. لا منيح، لازم تحطي هيك. غلط. بلا هيك. صح صح. ايوه ايوه هيك. هيك. هاي جربي كمان وحدة. ماشي. طلعوا. حطها على طول هون. كبيرة. لأنها لحمة العجل بالضب. زبطت؟ لا على الطرف طالعة. لأنه ما أنا بحكي لك ليش غلط. ايوه خلص تمام. حطيها، تعالي حطيها، هاتي هاي. ايوه حطيها على الكانون. بتعرفي تشيليها على ايدك؟ قلبيها بس، قلبيها. ايوه شيليها مع الزرف. بقى هيك. بتعرفي؟ يلا حطيها. هات هات. ايوه خلص، برافو عليك. بابا للتشجيعات. هسه دور البرجر. طبعا هون احنا بناكل اللي بينزل على طول بناكل. تعال جنبي لازم كمان البرجر. هاي العرايس. خلص بكفي. شو بدك تحطي انت؟ كاتشب مايونيز وجبن. هات يلا. كبيرة، تعالي. ايوه. حطي لي وحدة. هات حطي لك هيدي هون. حطي كاتشب مايونيز انت هون. شوي شوي. ماما؟ لا خلص مش مشكلة، بتدهنيها عادي. بعدين هلا ارجع تسخن. جبنة؟ حطيها. لا مش هيك بتنحط. بحط بعرف. هيك؟ استنى شوي. لا قصدي انا بحط وحدة فوقيها ووحدة تحتيها. عن جد؟ اه. هيك بدك هاي. تطلع أذكى. صح؟ اه. سخن. امسكي شوي. استنى. ريحة البرجر خرافية. طعمها كتير زاكي برضه. خلينا شوي. بدك جبنة انت كمان. لا لازم، مش عارفة عادي. يلا مش مشكلة. بعدين بنرجع بنحطه، صح؟ نحطه هيك. يا سلام. بدك تحطيها هون كمان مرة؟ تحمص. حركة. هات محمد، هات هات صحن، ما فيش صحون. هاي جبت. سخني. هذا الصحن اللي عليه الخبز، اعطيني اياه. خلص تعالي جلاس. ايوه. أوه. جهزت ماما؟ يلا. ادوك ادوك ادوك. يا لهوي رح نقضي اليوم. سخنة؟ كثير طبعا. ايوه. صحتين والف هنا. بس شوي بدنا نجيب البطاطا. طبعا مع الخلطة حبيتها انا. انا خلص اكلت لقمتين. للاسف يا بتاكل برجر. ارجع بابا كل. ارجع كل كمان مرة. عاد ضبط لي. احكي. كلت قطعة أنا. احكي لعقلك، توجه رسالة. ارجع كلي كمان مرة. نجيب البطاطا. يلا. خلصنا أكل الحمد لله، وأهم إشي إني جليت. طلعوا القهوة، راح أخليها تغلي على راحتها. أهم إشي، أهم إشي البطاطا استوت. مستوية والله. كثير زاكي دوكا ماما. شو؟ ما بعرف أنا دقت أنا دقت على شكل. لا بس كثير، بس زاكي. بس أنا ما دقت هي، أنا دقت برجر. أنا دقت إشي ثاني، أنا دقت كاسة. جد؟ بدوق الأناناس. محمد لبس جاكيت، لاس لبست جاكيت. ماما لا. ما أنا لابس. شفتم محمد؟ شفتهم بيعملوا الذرة؟ كل من هاي محمد زاكي. مسكر هاي. أكل أكل. شفتوا بيشووا الذرة مسكر وبس يستوي قال بيشيلوه بحطوا عليه زبدة. البهارات. أجرب؟ نعم. حطيت هون أنا زبدة وملح، إيش كمان، وبهارات ذرة. بدي أجرب هاي. تعال بابا. هاي عكولا زاكية. بده مني حبيبتي. قال بابا ما أخذتش منه. أخذت منك. أخذ منك، هسه دوري. طبعا محمد وليلاس قعد أكثر مني، أنا فتت جليت. إيش كمان ما جربتش، إيش جديد يعني؟ تعال اقعد هون محمد عشان تتدفى من هاي الجهة. شو رأيك؟ في إشي بنحرق. بطاطا. لا في ريحة إشي. استنى. البطاطا خلص استوت. جبت صحن وجبت كاسات، بس كلها بعد عنها. اجرم مش عارف ليه عنها مش طابت. تاخذ محمد تذوق؟ لا لا. اعطيني المحارم كمان. ماما مش اجري طابت المكسورة وجبتني. بس هيدا وقت. المفروض محمد نار نولع مش فحم، صح؟ ايه؟ عجبك الدنيا. طيب عادي. وانا لو بدنا نعمل لا مستوية يعني. اه لو بدك تسويها وين؟ شو هي؟ نار. تمام. اه ماما النار هون بالنص. عشو قصدك؟ لا لا ليه؟ سخنة. أزكى سخنة مني. والله ما بدها سكر. دوق محمد. على فكرة الناس مش ردوك لأنها بدها سكر. لا والله. متأكدة؟ اه والله هسه رح اكل تحبوا مع حتى سكر؟ قدامكم. دوق محمد. طيب. اه بس يبرد، ما بحبش الاشي سخن. ها شايفة؟ بابا انا وياك. انا مستغرب له فترة بس نشوي باكل على طول، بالعادة بيحكي خليه يبرد. محمد ما بحبش الاكل السخن، متغير محمد. والله صح، هذيك المرة اكلت اللحمة سخنة كانت. اللحمة لأنها مش شيء ثاني. بابا بشبه حتى بال لناس زي صفات محمد. حتى بالاكل. والله انها زاكي بتدوب ذوبان. أنا بحب الأكل سخن نار، إذا برد بحسه مش زاكي، أصلا بيختلف طعمه. زاكي حلوة. كتير زاكية. بس زي بحبش حالك سخنة عشان. أبدا، أنا بحب شوي يعني فاترة سخنة شوي. الناس حتى هون كاندي، حتى بيض حمام، احنا بنسميه بيض حمام محشي، هذا بيكون لوز صح؟ زي حتى الشوكولاتة. طبعا هذا احنا اللي بنشتريه طلع كيف طري أزكى. في نوعية بتكون كتير يابسة. خذ محمد دوق واحدة. متأكد؟ في واحد هيك يعني بطول لينكسر. بيكون يابس كتير، حاطين عليه طبقة سكر كتير. لا. قلت لكم البطاطا الصغيرة اللي بتكون هيك مدورة مقلبزة مش زي بتكون البطاطا. حلوة، أما اللي بتكون طويلة بتكون تفهم ملهاش طعم أساسا. أنا قصدي هيك شكلها زي البطاطا بس مش طويل زي لا البطاطا. لا، المدور بيكون كتير حلو. أنا بعشق البطاطا الحلوة، كمان بحبه بالشوربة، يعني لما نعمل شوربة خضار نحط هيك قطع بطاطا، أو لما نعمل صينية برضه كتير فهمت عليكي، زاكية. كيف محمد بدها سكر؟ قطر. سبحان الله على النار أذكى من طنجرة الكهرباء بكتير. صح؟ هناك ببين كأنه مسلوق سلق. بس هون أذكى. أذكى. كل شيء زاكي هون. خلص محمد، هاي بالشتوية بدها تضل هيك قعدتنا يعني. مش كل يوم طبعا. لا بده يجيبنا شمسية، جبنا شمسية عشان نعرف نقعد. لازم نجيب الدفاية معنا. نشوي ذرة. لا من وين؟ لما احنا نحط فحم. أغنية هيك على الهادي، رجعت الشتوية. رجعت الشتوية. أنا مش حافظة زيك يعني. ثلج وبرد ورعد وريح. أيوه هاي دنيا برا. الله بحبها. والحلو انها مريحة للمعدة، هذا الاشي بيعجبني كثير. لا طيارة. كيف فكرت راح تنطر رعد رعد؟ يا عمري خذ يا قلبي. ولا فكرت رعد. ايه فكرت رعد لأنه هيك أكلت قطعة لحمة محمد وحدي أنا، بس حسيتها قاعدة على معدتي. ما أخذت شيء. اللحمة والدجاج كتير صعب بالهضم، كتير أكتر إشي بعاني منه، بس أكلي أحسن من قبل بكتير بشغلات تانية مثلا، فاهم علي؟ بس اللحمة لا صعبة. البطاطا بتشهي ذوبان. ماما خليلي أنا. حاضري. والله في جوا مرقة أشبح، حكى لي بابا خلص بكفي. طيب حكيت له أنا بحب البطاطا. خذ هاي الصغيرة. هدول إلك خلص. لا أنا ما عاد كفينا، بس يعني خليني أكل من زمان مش مال. باكل. اسمعوا بنرجع لكم لما تجهز الذرة وتشوف شو وضعها، يعني بتزبط. بس انا شفتهم بشوها قال مسكره، بعدين بحطوا عليها هذا الخليط. بعدها بفتحوها. بفتحوها. والقهوة بلشت تطلع ريحتها. لا شكلها كتير حلو على فكرة، استوت والله. الله، نفس ما طلعت معهم بالضبط. هيها صفرة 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 مستوية. اوه رح تكون هيك أزكى صح؟ مش محروقة. والله إنها بتجنن، اختراع رهيب. سخنة. كيف الشكل محمد؟ لا حلوة، طلعت تلمع. هاتي أنا بحط عني. يلا استنى شوي، عندي أخلطهن أحسن صار. طيب. احنا حطينا واحد تجربة، لو بعرف كان جبتين كلهن. كلهن يعني عقدنا. هيك صرت أحسن. أنت بدك من هاي الخلطة محمد؟ بديش. لا بدك تاكل، بدك تذوق. خلص حطي على نص واحدة والنص الثاني لا. طيب ماشي. نجرب، استنى شوي. طبعا مسختنا. طبعا ضل بطاطا. هي ضل. استنى بدي ادوق، ادوق قبلك. دوق معي. نعست انا. لا. كيف؟ ذاكي؟ أزكى من السلك وأزكى من الشوي لما إن نشيل الورق عليه ونشويه. لا هاي الطريقة أزكى بكتير. دوقي. لا سخنة سخنة. عادي زاكي أكلته. سخنة شوي. حلوة. سخن. كيف؟ والله بابا زاكي، دوق. والله زاكي محمد. هلا محمد. دوق بابا والله زاكي. أزكى طريقة. طريقة الميكرويف جربناها هلا ما حبيتهاش بالمرة، هاي أزكى. أكيد مش كل إشي بنحطه بالميكروويف غير اللي إحنا بنحسه، يعني إحنا بنحسه زبط عادي بنضلنا نعيد. صوت. خلص القهوة جاهزة. نشرب.